النمر الأبيض النادر ويدعى النمر الأبيض الملكي حيوان لبون لاحم من فصيلة سنوريات. فروه أبيض ذو خطوط سوداء وعيناه زرقاوان وانفه باللون الوردي. يبلغ متوسط وزنه حسب الجنس ففي حالة الذكر يتراوح بين من 180 إلى 226 كيلوغراما وفي الأنثى يتراوح بين من 136 إلى 181 كيلوغراما. بالإضافة أن ذيله يبلغ عادة من 75 إلى 91 سنتيمترا. وإلى هنا وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا لوقتك الثمين وأتمنى أفدتك. فضلا ادعمنا بالاشتراك واللايك.